السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله، وطالما إن إحنا في فترة الربيع يبقى لازم نقدم حاجات ربيعية جميلة وألوانها مبهجة زي ما إحنا شايفين. مربعنا النهاردة هنشغل منه شاي مثلث أو شاي مستطيل، وكمان بإمكانك تعملي منه ستارة أو مفرش للسفرة، هيكون في منتهى الجمال والروعة. المربع زي ما احنا شايفين بيكون فيه عدة ألوان. أنا عندي اللون الأصفر واللون البينك والفوشيا واللبني والأخضر. تقدروا تشكلوا كل الألوان اللي داخل الوردة زي ما انتوا حابين، ما عدا اللونين اللي بيكونوا في الآخر هتخلوهم بلون واحد. مش شرط انك تستخدمي نفس الألوان اللي أنا بستخدمها، لكن هتشكلي بالطريقة دي ان اللونين اللي في الآخر، السطرين اللي في الآخر بيكونوا دايما ثابتين، ما عدا تركيبة الوردة الداخلية. تقدري تغيري في الثلاث سطور اللي في الداخل. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط سمك مع إبرة رقم 3.5 ملم، لكن أنا بستخدم للتطبيق فقط. انتوا هتستخدموا خيوط القطن، أليز ديفا، أليز كوتون جولد، أي نوع قطن انتوا حابينه. وممكن تستخدمي الصوف الخفيف، وممكن لو انت حابة تعمليه شتوي هتستخدمي الصوف زي ما هنستخدمه مع بعض النهاردة. وده طبعا مع استخدام حجم الإبرة المناسب لسمك الخيط اللي بتستخدميه. اتمنى ان الوحده النهارده تنول اعجابكم وتكون سهله وبسيطه عليكم. ما تنسوش لو اعجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، وكمان تفعلوا زرار الجرس عشان دايما يوصلكم كل جديد. بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه ببتدي باللون الاصفر، بيكون قلب الزهره او الورده. بنبتدي نعمل دائره سحريه. هسيب مسافه من الخيط، وعلى 2 من الاصابع ببتدي الف الخيط بالشكل ده، واجي تاني للامام واجيب الخيط عكس بعضه، وارجع تاني للخلف بالشكل ده. بدور ايدي الناحية التانية، بتكون عندي حلقتين. بدخل تحت الحلقة الاولى واكون فوق الحلقة التانية، اسحبها من تحت الاولى. هلف ايدي واسحب الخيط واحدة واحدة من على ايديا، واتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية. طرف الخيط الصغير الغير متصل بالشلة انا بحافظ عليه لكن مش بستخدمه، لكن باخد بالي منه كويس جدا عشان يقفل لي الدائرة السحرية في النهاية. اما طرف الخيط المتصل بالبقرة ببتدي ارفعه على ايدي عشان اعرف اشتغل. طيب احنا عشان نشتغل داخل الدائرة السحرية لازم نقفلها. هقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها كده. عملت سلسلة. السلسلة دي هتقوم معايا بدورين. الدور الاول عملته ان هي قفلت لي الدائرة السحرية. الدور التاني ان هي بتكون ارتفاع الغرزة اللي هنشتغلها، وهي غرزة الحشو. لو بشتغل غرزة اعلى منها بكمل على عدد الغرز الباقيلي لارتفاع الغرزة اللي انا هشتغلها داخل الدائرة السحرية. بس نضيقها شوية. عشان اضيقها بشد طرف خيط البداية. داخل الدائرة السحرية بنشتغل 8 غرزة حشو. ازاي بشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بنزل في داخل الدائرة بالشكل دوت، اسحب الخيط واخرج. معايا على الإبرة حلقتين، بلف الخيط واخرج منه كده. 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد ما خلصت ال8 غرز بشد خيط البداية، بقفل مركز الدائرة زي ما احنا شايفين او منتصف الدائرة. هدخل فوق اول غرزة اشتغلتها، وهخلي معايا كمان طرف خيط البداية. هلف الخيط واسحبه من تحت الحلقات دي ومن تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة. هبتدي اضيف اللون الجديد. اما ان انا كنت اضيف اللون الجديد في اخر حلقتين من اخر غرزة، او ان انا بضيفه بسحبة كده كأني بدخل غرزة منزلقة. نبتدي باللون البينك. بجيب الخيط الجديد، بسيب منه مسافة والفه حلقة على الهواء. بدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها واقفلها عقدة بداية. هسحب الحلقة الجديدة من الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. بخلي اطراف الخيوط كلها معايا في ظهر حرف الفي زي ما احنا شايفين. طيب في المكان اللي انا واقفة فيه المفروض ان انا بشتغل ايه؟ ببتدي اشتغل غرزة كلاستر مكونة من 2 عمود بلفة. طيب ازاي بنشتغلها؟ هشتغل 1 2 3، وهلف الخيط وفي نفس الفراغ هو بدخل الف الخيط واسحب. معايا 1 2 3 حلقات على الابره. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم كده. كونت كده اول غرزه كلاستر. هاخد بعدها سلسلتين، هقفل بسلسله بالشكل دوت، وبعد كده 1 2 سلسله. هلف الخيط واروح للغرزه اللي بعدها، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره كده. معايا الحلقه الاساسيه والحلقه اللي هي الاخيره في العمود الاول.
هلف الخيط وفي نفس الفراغ هو بدخل، هسحب الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، وهخلي الحلقة الأخيرة. كده بقى موجود عندي على الإبرة 3 حلقات. بلف الخيط واخرج منهم كلهم مرة واحدة، وبقفل بسلسلة. بعد ما قفلت بسلسلة باخد سلسلتين مسافة 1 2، وبكرر دوت على ال8 غرز اللي احنا اشتغلناهم. اشتغلنا مع بعض كده 2، نشتغل كمان واحدة وبعد كده اكمل انا مع نفسي. انا بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، بدخل فراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج. انا باخد من فوق سلسلتين لكن من تحت ما بسيبش فراغات. هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الأخيرة معايا، ارجع الف الخيط وفي نفس الفراغ تاني بدخل، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الأخيرة معايا. بعد كده عندي على الإبرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم هما ال3. بقفل بسلسلة، باخد سلسلتين مسافة 1 2، وبكرر على كل غرزة من الغرز ال8 الحشو اللي تحت. بعمل غرزة كلاستر مكونة من 2 عمود بلفة وبعدهم سلسلتين، وما ننساش ان احنا بنقفل الغرزة الكلاستر من فوق بسلسلة. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني في النهاية زي ما احنا شايفين. باجي هنا بقى عند اول غرزة اشتغلناها فوق حرف الفي، بدخل واسحب الخيط واخرج من تحتها، من تحت حرف الفي ومن تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. في نفس المكان هسيب بقى اللون البينك وابتدي اسحب اللون الفوشيا. بقفل عقد البداية، وكل مرة بسيب 10 سنتي يا بنات. ما يعني انا بسيب كده بس عشان انا ايه مجرد وحدة للشرح فقط، لكن انتوا بتسيبوا 10 سنتي، وبإبرة التنظيف بعد كده بتنضفوها تحت الغرز عندكم في خلف الشغل. بسحب اللون الجديد بالشكل دوت، وبمشي بمنزلقة لغاية السلسلتين اللي احنا اشتغلناه. بدخل اسحب الخيط واخرج. طيب مكان المنزلقة دي او فوق السلسلتين بشتغل ايه بقى؟ بشتغل 4 سلسلة. بسم الله 1، ونقول بسم الله لو ما قلناش في البداية بسم الله الرحمن الرحيم، في الاول وفي الاخر وفي كل وقت. 1 2 3 4، وبشتغل داخل السلسلتين دول 3 عمود ب2 لفة. طيب بنشتغل العمود ب2 لفة ازاي؟ هو بيشبه العمود بلفة بس مع اختلاف ان احنا بنزود لفة عليه. طيب احنا في العمود بلفة كنت بلف لفة واحدة انا بيكون معايا حلقة اساسية وكنت بلف لفة واحدة. اما في العمود بلفتين بيكون معايا حلقة اساسية وبلف 1 2. بقى عندنا كده 3 حلقات. هدخل من تحت السلسلتين، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة كام حلقة بقى؟ 1 2 3 4. هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا ال2، هلف الخيط واخرج منهم. كده ده اول عمود. 2 في نفس الفراغ فوق السلسلتين، 3 في نفس الفراغ. طيب زي ما ابتديت ب4 سلاسل هختم ب4 سلاسل. 1 2 3 4. يعني انا عشان اطلع من تحت هنا لفوق ارتفعت 4 سلاسل، وعشان بردك انزل من فوق لتحت للمكان السلاسل الاتنين المكان ده هو هنزل بردك هاخد قبلهم 4 سلاسل وانزل اسحب الخيط من ورا واخرج منهم، واخرج من الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. بالشكل كده بالشكل دوت عملنا ورقة من ورقات الوردة او الزهرة اللي قدامنا زي ما احنا شايفين. طيب تاني نرجع من المكان بقى اللي انا فيه دوت فوق السلسلتين دول، عشان اروح للسلسلتين التانيين هاخد سلسلتين مسافة 1 2، وهنزل اعمل منزلقة تحت السلسلتين اللي بعده. بعد المنزلقة بعمل ايه؟ برتفع نفس اللي انا عملته هنا فوق السلسلتين هعمله في كل سلسلتين يقابلوني. 1 2 3 4، ارتفاع 4 سلاسل بمثابة عمود ب2 لفة. يا بنات على فكرة ارتفاع العمود ب2 لفة بيكون 4 سلسلة، ارتفاع العمود بلفة واحدة بيكون 3 سلسلة. هلف الخيط بقى على الابرة مرتين وادخل اشتغل 3 عمود ب2 لفة. 1 2 3. بعد ما خلصنا ال3 برتفع تاني 4 سلاسل او بنزل ب4 سلاسل. 1 2 3 4. هنزل في نفس الفراغ وهو فوق سلسلتين اعمل غرزة منزلقة علشان اروح من السلسلتين دول للسلسلتين دول وامشي من فوق غرزة الكلاستر اللي تحت دي. باخد سلسلتين مسافة 1 2، وبعد السلسلتين بعمل ايه؟ بنزل من تحت السلسلتين اللي تحت واعمل منزلقة قبل ما ارتفع ال4 سلاسل. يعني عشان اشتغل على السلسلتين بشبك بمنزلقة فوق السلسلتين وبعد كده برتفع 1 2 3 4،
وارجع اكون 3 عمود ب2 لفة وارتفع 4 سلسلة وانزل اقفل في نفس الفراغ بمنزلقة. بعد كده باخد سلسلتين واروح عند السلسلتين اللي بعدهم منزلقة، وبكرر نفس المسألة دي لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في النهاية زي ما احنا شايفين. بعد ما قفلت بمنزلقة اخدت سلسلتين وهروح فوق المكان الاول، اول مكان انا اشتغلت فيه بقفل فوقيه بغرزة منزلقة بالشكل ده. هلف الخيط واخرج من الحلقة دي اللي على الابرة وبسحب 10 سنتي وبسيب الخيط من الخلف. وفي النهاية ايه، ببتدي اعمل عملية التنظيف. بجيب الخيط اللبني بردك بقفل عقدة بداية، هاجي من عند اي مكان في اوراق الوردة عندنا في النص هنا، ماليش علاقة بالاربع سلاسل اللي على اليمين ولا اللي على اليسار، عندي 3 اعمدة ب2 لفة. بسيب اول واحد واخر واحد وبدخل من تحت اللي في المنتصف رقم 2. هسحب الخيط باللون اللبني وهرتفع سلسلة وداخل نفس الفراغ هو هشغل غرزة حشو. طيب علشان امشي بقى من المكان دوت للمكان اللي هروح اشتغل فيه التاني باخد 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7. وهروح اشتغل فين يا بنات؟ هروح اشتغل، شايفين العمود اللي في المنتصف في الورقة التانية؟ هدخل واعمل غرزة حشو بالشكل ده. ارجع اخد 11 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. وهنزل فين بقى يا بنات المرة دي؟ انا هسيب العمود الاخير والاربع سلاسل، وفاكرين ال2 سلسلة اللي كنت باخدهم هنا تحت باللون الفوشيا؟ من تحتهم هدخل بالشكل ده اهو وهعمل غرزة حشو. طيب انا عشان ارتفع من المكان ده تاني واروح اعمل فوق العمود اللي في المنتصف هنا رقم 2 غرزة حشو، لازم ارتفع بردك زي ما نزلت ب11 سلسلة، لازم ارتفع 11 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. وهروح فين؟ هروح للعمود اللي في المنتصف وهعمل غرزة حشو 1 سنجل كروشيه. طيب انا كده نزلت بحشو وارتفعت تاني، يعني نزلت ب11 سلسلة وعملت حشو في السلسلتين اللي تحت، وارتفعت ب11 سلسلة وعملت حشو هنا. عشان امشي من هنا لهنا باخد 7 سلسلة. بفضل اكرر بقى الخطوات بتاعتي 1 2 3 4 5 6 7. وهروح فين؟ هروح في العمود اللي في المنتصف هنا اعمل حشو تاني. هرجع اكرر 11 سلسلة وانزل تحت هنا عند السلسلتين دول اعمل حشو، وارجع ارتفع 11 سلسلة وفي العمود اللي في المنتصف بعمل حشو 7 سلاسل حشو، وهكذا لغاية ما اوصل الى نهاية الراوند. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية الراوند بعد ما خلصت كده. انا المكان الاخير اللي ختمت عنده كان هنا حشو، وبعد كده 11 سلسلة نزلت حشو على سلسلتين، بعد كده 11 سلسلة. المفروض اني بعمل هنا حشو وكنا عاملينها في بداية السطر، فبقفل فوقيها بغرزة منزلقة طالما كده كده هي ريدي معمولة. طيب عشان نبتدي نشتغل احنا هنا عند ال7 سلاسل صح يا بنات؟ بعمل ايه؟ انا عايزة اشتغل من عند السلسلة رقم 4. بمشي بمنزلقة فوق اول واحدة، بسم الله، 1 2 3 وكمان رقم 4. فوق رقم 4 هرتفع سلسلة وهشغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب بعد ما شغلت غرزة حشو في رقم 4 باخد 7 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5 6 7. شايفين السلاسل ال11 دول؟ هسيب اول 2 منهم وهروح للتلاتة اللي وراهم اللي هي طبعا 3 و4 و5، بشغل فيهم 3 عمود بلفة واحدة بس، التلاتة مع بعض في حلقة واحدة من فوق. هلف الخيط، هنسيب بقى 1 2 وهروح لرقم 3، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابره حلقتين بالاضافه للاساسيه، هلف الخيط واخرج منهم واخلي الحلقه الاساسيه. ارجع الف الخيط وادخل في الغرزه اللي بعدها، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الثالثه، الف الخيط وادخل في الغرزه رقم 5 اللي هي ثالث واحده بالنسبه لي دلوقتي، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين والحلقه الثالثه معايا على الابره.
كده بقى معايا حلقة اساسية وثلاث حلقات، الثلاث اعمدة اللي اخدناهم لغاية نصهم الف الخيط واخرج منهم كلهم مرة واحدة. طيب عاوزة اروح اكرر دوت في ال11 سلسلة دول. عشان امشي من هنا لهنا باخد 5 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5. طيب هنا في الاول سبت 2 سلسلة في الاخر بردك هسيب 2 سلسلة، اذا انا هبتدي العد من اليسار. هنا 1 2 3 4 وفي رقم 5 هبتدي اشتغل لاني عايزة اخد ال3 اللي بعد ال2 الاولانيين. كده 1 2 3 وكده هيتبقى لي سلسلتين اللي في الاخر. زي ما سبت سلسلتين هنا في ال11 في الاول بردك سبت سلسلتين هنا في ختام ال11 دول. معايا 4 حلقات بلف الخيط واخرج منهم كلهم مره واحده زي ما احنا شايفين. علشان اروح من غرزه الكلاستر اللي فيها 3 عمود دول للمكان اللي هو في منتصف السبعه اللي هو رقم 4، سلسله رقم 4 هنا باخد 7 سلسله مسافه، 1 2 3 4 5 6 7 وهروح لمنتصف السلاسل دي هعد 1 2 3 وفي رقم 4 بدخل وبعمل غرزة حشو. تاني هاخد 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 وارجع اكرر على ال11 سلسلة دول وال11 سلسلة دول اللي احنا عملناهم في الزاوية دي. هلف الخيط هسيب سلسلتين واروح لرقم 3 اشغل عمود لغاية نصه، 1 ورقم 4 كمان عمود لغاية نصه، 2 وحلقته التالتة معايا، رقم 5 عمود لغاية نصه. كده بيتبقى معايا 4 حلقات بلف الخيط واخرج منهم كلهم مرة واحدة. هاخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5 واروح اكرر على ال11 سلسلة التانيين. بعد بقى من اليسار هنا كده 1 2 3 4 رقم 5 ببتدي اشتغل فيه لانها هتكون اول واحد من الثلاثة اللي بعد الاتنين السلسلتين اللي سيبناهم. 1 2 3. معايا 4 حلقات هلف الخيط واخرج منهم وبكرر نفس اللي عملته وهاخد 7 سلسلة وفي السلسلة اللي في المنتصف حشو وبعد كده 7 سلسلة وبروح للفراغ هنا وبشتغل بنفس الطريقة اللي بنشتغل بيها فوق الزاوية زي ما عملنا هنا بالظبط يا بنات. بكرر كل الخطوات اللي اشتغلتها معاكم لغاية ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم نشتغل اخر سطر مع بعض باللون الاخضر وبعد كده كمان نشوف طريقة التشبيك مع بعض ازاي. رجعت لكم تاني في النهاية بعد ما عملت اخر 3 عمود باخد 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 وهروح فوق الحشو اللي في المنتصف هنا اللي احنا كنا عاملينها في بداية السطر خالص هقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. خلاص هنبتدي بقى نسحب اللون الاخضر والاخير ونشوف طريقة السطر الاخير ايه وكمان طريقة التشبيك للوحدات بتاعتنا هتكون ازاي. زي ما قلت لكم في بداية الفيديو احنا ممكن نعمله شال مثلث او شال مستطيل، انت بتشبكي الوحدات زي ما انت حابة بترتيبة الوحدات زي ما انت عايزاها مستطيلة عادي، عايزاها مثلثة عادي، مفيش اي مشكلة. ممكن تعملي منها كوفية خفيفة تكون بس يعني بمربع واحد بس وترتفعي ايه باكتر من مربع، العرض هيكون مربع واحد بس. عقدة بداية وبسحب الخيط من المنتصف هنا. طيب المفروض ان انا ببتدي اشتغل فين؟ ببتدي اشتغل فوق السلاسل اللي جاية دي، همشي بمنزلقة لغاية السلاسل بالشكل ده وهرتفع 4 سلسلة وبعتبرهم عمود بلفة وبعد منه سلسلة مسافة، 1 2 3 4. اول 3 سلاسل عمود والسلسلة اللي بعدهم مسافة. هرجع اشتغل عمود بلفة يبقى كده ده رقم 2 سلسلة عمود كمان يبقى رقم 3 بلفة، سلسلة عمود رقم 4 يبقى فوق ال7 سلاسل بشتغل 4 عمود بس ما بين كل عمود وعمود باخد سلسلة مسافة. طيب عشان امشي من المكان ده للزاوية هنا، الزاوية اللي فيها ال5 سلاسل باخد 7 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5 6 7. هنروح فين يا بنات؟ فاكرين ال3 عمود اللي كنا بنعملهم مع بعض دول تحت؟ هعمل هنا بقى 5 فوق ال5 سلاسل دول، هعمل 5 عمود
بس بحلقة واحدة من فوق. هلف الخيط، هدخل، انا ممكن بستسهل بصراحة وبدخل من تحت السلاسل على طول، بدل ما ادخل في سلسلة سلسلة بدخل من تحت السلاسل على طول. لكن اللي يحب يدخل من تحت السلاسل، برفع الحلقة الامامية بالشكل ده واخليها تحت الابرة، وارفع الحلقتين اللي وراها الحلقة الخلفية مع المطب ايه على الابرة. الف الخيط واخرج، معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة، ارجع الف الخيط وادخل الغرزة اللي بعدها، اسحب الخيط واخرج، وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة. كده 2 3 4 5 والاخيرة. بامكاننا نشتغل من تحت السلاسل مباشرة او ندخل في سلسلة سلسلة زي ما احنا شايفين. عندنا هنا على الابرة كام حلقة بقى؟ عندي الحلقة الاساسية و5 حلقات، يبقوا 6. هلف الخيط واخرج منهم كلهم زي ما احنا شايفين مع بعض. هقفلهم من فوق بسلسلة واحدة بس. طيب فوق ال5 دول هعمل غرزة بيكوت مكونة من 5 سلسلة، يعني هرتفع 1 2 3 4 5 سلسلة، وهنزل لنفس الحلقة اللي انا ايه قفلت بيها تحت هنا، هدخل فيها واسحب الخيط منها ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بالشكل ده. عملت غرزة البيكوت او الدائرة دي زي ما احنا شايفين. طيب هرجع تاني، ارتفع 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7. هيقابلني ايه ال7 سلاسل اللي تحت دول، هروح اشتغل فوقيهم من تحت السلاسل بالشكل ده، عمود بلفة، سلسلة 2 عمود، تاني عمود اهو بلفة، سلسلة، تالت عمود بلفة، سلسلة، رابع عمود بلفة. لكن بعد رابع عمود بلفة مش باخد سلسلة، باخد 3 سلاسل اللي هي بتكون فوق غرزة الحشو. المسافة ما بين ال7 سلسلة اللي تحت دول اللي اشتغلت فيهم وال7 سلسلة اللي بعديهم باخد 3 سلسلة، 1 2 3، وارجع تاني فوق ال7 سلسلة دول بكون 4 عمود بلفة واحدة، وبعد كل عمود منهم سلسلة واحدة مسافة. 1 سلسلة، 2 سلسلة، 3 سلسلة، 4. لكن هنا مش هاخد سلسلة، امال هتاخدي ايه؟ رندة. هبتدي بقى، بصوا يا بنات، هنبتدي نكرر زي ما عملنا بالظبط ايه من البداية لغاية نهاية الراوند، بس المرة دي بقى انا هبتدي اشبك معاكم في الوحدة التانية. طيب انا عشان كنت اروح للمكان اللي فيه 5 سلاسل كنت باخد كام سلسلة؟ 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7. وببتدي فوق السلاسل ال5 بنزل كده من تحت. نجرب بقى الطريقة التانية ان انا اشتغل من تحت على طول السلاسل. هشتغل اول عمود واخلي الحلقة الاخيرة كده، 1 2 3 4 5. هلف الخيط واخرج من ال6 حلقات واقفل بسلسلة. بعد كده هعمل غرزة البيكوت. طيب غرزة البيكوت كانت مكونة عندي من كام سلسلة يا بنات؟ من 5. هرتفع 1 2، وهعمل ايه بقى دلوقتي؟ شايفين الوحدة التانية؟ هجيب مكان البيكوت من اي زاوية، هنزل من تحتها بالشكل ده، هسحب الخيط واخرج منها، ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بالشكل ده بكون ارتفعت سلسلة رقم 3. هاخد كمان بقى سلسلتين، 1 2، وانزل فوق الحلقة اللي احنا قفلنا بيها غرزة الكلاستر اللي تحت دي، واعمل غرزة المنزلقة. انا كده شبكت الاتنين البيكوت مع بعض، وفي نفس الوقت كمان قفلت غرزة البيكوت اللي انا ايه بشتغلها. طيب فوق ال7 دول انا كنت باخد كام سلسلة؟ كنت باخد قبليهم ايه 7 سلسلة. هاخد دلوقتي 1 2 3، هيقابلني ايه ال7 سلسلة اللي المفروض انا واخداهم هنا كاملين. هعد 1 2 3، وفي رقم 4 بنزل من تحتها بالشكل ده، بدخل في اي حلقة من حلقاتها، اسحب الخيط واخرج واعمل غرزة حشو. معايا كده حلقتين، هلف الخيط واخرج منه. كنت اخدت هنا 3 سلاسل وعملت حشو، يبقى 4. 1 2 3 كده كملنا ال7 سلسلة اللي احنا كنا بناخدهم في المكان ده.
هروح بقى فوق السبع سلسلة اللي تحت اشتغل 4 اعمدة ما بين كل عمود وعمود سلسلة، 4 عمود بلفة. 1 سلسلة، 2 سلسلة، 3 سلسلة، 4. كنت باخد 3 سلسلة صح، بس بما اني بشبك هاخد سلسلة واحدة، وهاجي عند ال3 سلسلة اللي ورا دول من تحت كده في النص هعمل غرزة حشو، يعني هنزل من تحت. عايزة اقول لكم على حاجة، وش الشغل عندي هنا ووش الشغل الناحية التانية، الظهر الاتنين ملاصقين لبعض في الداخل. هنزل من تحت ال3 سلاسل كده في السلسلة اللي هي في النص دي، هسحب الخيط وهخرج معايا حلقتين على الابرة، بلف الخيط وبخرج منهم هما الاتنين بغرزة حشو. هرجع اكمل السلسلة رقم 3 واروح هنا اشغل في المكان دوت اللي كنت بشغل فيه 4 عمود بلفة، ما بين كل عمود وعمود سلسلة بكرر 4 عمود بلفة، واحدة ما بين كل عمود وعمود سلسلة كده، 1 وسلسلة، 2 سلسلة، 3 سلسلة، 4. برضك كنت باخد 7 سلسلة، هنقسمهم 1 2 3 واروح لل7 سلسلة اللي في الخلف، بعد بقى 1 2 3 ورقم 4 بدخل من تحتها، اسحب الخيط واخرج. ممكن اسحب بمنزلقة وممكن اعمل غرزة حشو زي ما انتوا حابين. بعمل حشو بعد كده 7 سلسلة، 1 2 3. بحب اديكم بدائل كتيرة بحيث اللي ما بيحبش يشتغل بغرزة يشتغل بغيرها. هروح بقى هنا تاني بعد ما اخدت ال3 سلاسل الباقيين ليا من ال7 اشتغل ال4 عمود بتوعي. 1 سلسلة، 2 سلسلة، 'لا يا بنات عفوا احنا هنا فوق ال5 سلاسل بس انا ما خدتش بالي، هنا مش بشتغل ال4 عمود، احنا بنعمل مرتين بس 4 عمود هنا عند الزاوية، بس انا اللي ما اخدتش بالي عشان بعيد يعني الكاميرا بعيدة عن الترابيزة شوية. بلف الخيط وببتدي اشتغل في مكان ال5 عمود اللي عندي هنا كلاستر، 5 سلسلة كلاستر، فوق ال5 سلسلة بشغل 5 عمود مع بعض اللي هما بيكونوا عندي ايه الزاوية اللي فوقيها غرزة البيكو. هلف الخيط هدخل اشتغل عمود لغاية نصه كده، 1 واخلي الحلقة الاخيرة، 2 واخلي الحلقة الاخيرة، 3 4 5. بعد ما معايا 6 حلقات هلف الخيط واخرج منهم، 1 2 3 4 5 6. هقفل بسلسلة وهعمل غرزة بيكوت مكونة من 5 سلسلة، لكن طالما احنا بنشبك برتفع 1 2 واجيب بقى غرزة البيكوت المقابلة ليا في المربع اللي هناك، بدخل من تحتها زي ما احنا شايفين اهي، هسحب الخيط وهخرج. هناك عملنا منزلقة، هنا بردك بشرح معاكم ان احنا ممكن نعملها حشو، ان بدل ما اخرج من الحلقة دي من الحلقة دي لا هخلي حلقتين على الابرة وهقفل بالشكل ده كأني بعمل غرزة حشو. ارجع اخد سلسلتين، 1 2 واجي فوق الكلاستر اللي هي مكونة من 5 عمود، اسحب الخيط واخرج منها ومن الحلقة اللي عندي على الابرة. تاني برجع اكرر بقى لو عندي مربع تاني بشبك فيه في الناحية التانية. بصوا كده بتبقى طريقة التشبيك الخاصة بالمربعات زي ما احنا شايفين. طيب لو انا هشبك مربع كمان، يعني المربعات اللي جايه بتكون ازاي؟ شايفين المكان اللي هو بيشبك لي الاتنين البيكوت دول مع بعض هنا او هنا؟ لما باجي اشبك في المكان ده بنات بشبك فين؟ في منتصف الاتنين، يعني بصوا عندي منتصف الاتنين هنا، بدخل بالابره بتاعتي في المنتصف هنا، يعني ولا بدخل في البيكوت دي ولا بدخل في البيكوت دي، المنتصف ما بينهم المكان اللي انا شبكت فيه هو دوت اللي انا ايه بشبك فيه المربعين اللي جايين، او المربع طبعا اللي انت هتشبكيه اللي في المكان ده. بكمل المربع بقى بنفس الطريقه ان انا باخد 7 سلسله بشكل طبيعي، طالما مفيش حاجه هشبك فيها باخد 7 سلسله واشغل 4 عمود، 3 سلسله 4 عمود، 7 سلسله، وبروح هنا بعمل 5 عمود بلفه واحده بس كلهم في حلقه واحده من فوق، وغرزه بيكوت مقفوله بحلقه بغرزه بخمسه، يعني معموله ب5 سلسله ومقفوله بغرزه منزلقه، لان غرزه البيكوت احنا عارفين ان هي بتتقفل باكتر من طريقه، منهم غرزه البيكوت المقفوله بمنزلقه او الحشو، وفي طرق تانية واحنا شرحناها مع بعض على القناه. هكمل كل المربع وارجع لكم نشوفه مع بعض. رجعت لكم تاني في النهايه بعد ما خلصت الزاويه اللي فيها غرزه بيكوت مكونه من 5 سلسله مقفوله بمنزلقه.
باخد 7 سلسلة، ورحت اشتغلت فوق الفراغ اللي هو طبعا هنا اللي فيه 7 سلسلة 4 عمود، ما بين كل عمود وعمود سلسلة. هنا طبعا ما بين الأربعة عمود دول والأربعة عمود دول كنا بناخد 3 سلسلة، 1 2 3. وفي تالت سلسلة ارتفاع ارتفعناها بدخل وبقفل بغرزة منزلق، بشد الخيط واخرج من الحلقة اللي عندي على الإبرة، وببتدي انضف الخيوط. زي ما قلت لكم نستطيع طبعا الوحدة الربيعية الجميلة دي، وحدة مربع الربيع، ان احنا نشغلها بشكل مثلث او بشكل مستطيل زي ما انت حابة الوحدة تشغليها. نقدر نعمل منها حاجات كتير جدا زي ما احنا شايفين قد ايه مميزة وجميلة والوانها مبهجة. وزي ما قلت لكم بنقدر نغير في الثلاث سطور الالوان اللي هم طبعا الثلاث الوان اللي داخل الزهرة او الوردة. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة. نقدر كمان نقدمه هدية لماما في عيد الام. كل سنة وكل الامهات بخير يا رب، وعافية وصحة وسلام وسعادة. اتمنى ان الفيديو النهاردة يكون سهل وبسيط، وان هو كمان ينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم دايما كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.